السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. النهاردة ان شاء الله مع بعض في فيديو جديد. هنعمل ان شاء الله الزبادي. هنسمي الله ونبدأ. وهنا جبنا دوت كيلو لبن. انا بخليه دافي، ما بخلوهوش يبقى سخن قوي، بس هحطه على البوتاجاز وبسخنه يا دوبك بيبقى دافي. وعندي هنا نص كوبايه زبادي. الطعم اللي انت تحبيه، عايزه تخليه بطعم الزبادي البلدي، بتحطي الخميره بتاعه اللبن اللي هي الزبادي البلدي. عايزه تخليه الزبادي اللي هو مش بلدي، اللي هو بتاع الشركات وكده، انتي بتجيبي برضو بتاخدي خميرة منه نص كوباية او معلقتين 3 من الزبادي التاني. فهنا انا حبيت اخليه بطعم الزبادي البلدي. هنا عندي كيلو لبن سخنته يا دوبك، بس كده بقى. حطيت صباعي كده فيه يا دوبك، يعني دافي كده شوية. وباخد هنا قد نص كوباية لبن وبحطها على الزبادي وبقلبه كده، ما بخليش فيه اي تكتلات زي ما انتوا شايفين كده. وبقلبه حلو، بقلب اللبن الدافي على الزبادي اللي هي الخميرة بتاعتي، وباخدها بحطها بعد كده على كيلو اللبن. طبعا انتي براحتك، اللي انتي عايزة تعملي كيلو تعملي 2 زي ما تعملي. كل ما بتعملي بتزودي شوية في الخميرة اللي انتي بتحطيها اللي هي الزبادي. وهنا بقلبه مع بعض كويس قوي. طبعا كل دوت واللبن دافي، ما بغليش اللبن. وهنا بجيب صينية وبجيب الكوبايات، اشوف الكيلو هياخد معايا كام كوباية، وبغلي مية في الكتل او مية سخنة عامة. هنا بحط الكوبايات زي ما انتوا شايفين كده في الصينية، وباخد بعبي الكيلو اللبن، بعبيه في الكوبايات اللي موجودة عندي. أه طبعا لو انت عايزه تحطي سكر عليه براحتك، عايزه تحطي فاكهه في الكوبايه من تحت براحتك، اللي انت عايزه تحطيه. عايزه تخليه كده من غير سكر ومن غير فاكهه ومن غير اي حاجه، برضو براحتك. اي حاجه تحبي تضيفيها على الزبادي بتحطيها الاول في الكوبايه. في حد ممكن يحب يحط قطع فراوله ويحطها، في حد يحب يقطع موز ويحطه في الكوبايه من تحت. اي حاجه، زبيب، اي حاجه انت عايزه تحطيها في الزبادي بتحطيها في الكوبايه، وبعدين بتحطي عليها اللبن بالخميره اللي انا حطيتها عليه. طبعا هنا عندي الكيلو ما شاء الله عمل لي 6 كوبايات وكوبايه صغيره. وبجيب الميه المغليه اللي في الكتل وبحطها في الصينيه زي ما انتوا شايفين كده. هنا الكيلو عندنا زي ما انتوا شايفين كده عمل لي الكميه ديت. ممكن تحطي على اللبن فانيليا، حاجه بسيطه خالص. اي اضافات تحبي تحطيها على الزبادي برضو براحتك، بس انا هنا حبيت اعمله ساده خالص ما فيهوش اي حاجه. زي ما انتوا شايفين كده خلاص. حطيت كده المية المغلية فيه، وبشوف فوطة او اي حاجة كده وبغطي بيها الصينية بالزبادي زي كده. وبحطها في مكان طبعا عشان ما يبقى المكان دافي وما افتحش عليها كل شوية. بحطها في فرن البوتاجاز. انا طبعا منورة هنا الاضاءة بتاعة الفرن علشان تشوفي. وبحطه في فرن البوتاجاز وبقفل عليها. طبعا الكلام ده كان الصبح حوالي الساعة 11. عقبال بعد الفطار يا دوبك فطرنا، وبشوف كده الزبادي لقيته بسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفين كده. الزبادي متماسك، مفيش فيه اي ميه. الزبادي اهو متماسك وزي الفل والف هنا. حبيبتي اذا كنتي وصلتي لحد هنا يا ريت تعملي لي اشتراك ولايك وكومنت وشير، واتمنى الفيديو يكون عجبكم. مع السلامه، في رعايه الله.